عودة مجددا مشاهدينا الكرام. كما ذكرنا قبل الفاصل عندنا مقاتلين اليو اف سي من العرب، وصراحة نفخر فيهم، الأخوين عثمان وأبو بكر الزعيتر. السلام يعني عليكم. معروفين للجميع خاصة في مواقع التواصل الاجتماعي، لهم شعبية كبيرة. ويسرني صراحة أن أنتم أول مقاتلين في اليو اف سي ينضمون للاستوديو لايف يعني. الله يكرمك. فأشكركم على تواجدكم. الله يحفظك. وخلنا نبدأ أولا مع عثمان. أنت عندك قتال قادم في اليو اف سي وتحدثنا عنه مع ضيوفنا في الأيام السابقة. حدثني عن استعداداتك لهذا القتال مع تيمو باكلين الفنلندي. الاستعدادات كانت في حل دائما، يعني كما العادة بدأت الاستعدادات في المغرب، ويعني في مدينة تطوان في الشمال بعد شهر رمضان. وبعد شهر رمضان جالي طلب من لاس فيغاس اروح لليو اف سي بي اي. سافرت لامريكا للولايات المتحده لفيغاس، والتقيت هناك مع المانجر تاعي وتدربنا في لاس فيغاس. في المانجر منه علي عبد العزيز. علي عبد العزيز. تحية لعلي عبد العزيز. تحيه. و يعني في اتصلنا بخبيب وكمان المانجر تاع خبيب، ومشينا هذاك السان خوسي وسوينا هناك اسبوع ديال سبارينغ مع خبيب، وبعدين رجعت لفيغاس والان انا هنايا في ابو ظبي. وابو بكر كنت معاهم في المعسكر التدريبي هذا ولا؟ انا كنت معاهم في المعسكر التدريبي، كنت معاهم هناك في الاول بدينا في الرباط، وبعدين مشينا بعد رمضان مشينا لتطوان وتدربنا هناك الوقت كله. مهم جددناه ودرنا الاستعدادات باش يمشي ان شاء الله، يمشي لامريكا يكون موجد حتى يدير سبارينغ هناك، حتى يكون سبيسيفيك على الخصم ديالو ويكون المهم. احنا البدايه كانت هي المهمه بزاف، وحنا درنا الحمد لله في مدينه تطوان، وكان الجو ما شاء الله مزيان، حتى الاتموسفير، وجاو الناس اليو اف سي، كثير من الناس اللي بعد الفايت ان شاء الله يظهروا شكون اللي كانوا معنا، وهذيك كانوا كيستعدوا معنا هناك. ومن ثم طلع لاس فيغاس، ومن مرحله مشى سان خوسي عند خبيب، وكان دائما استبدالات مع البي اي، لان لما كيكون عندك فايت وتمشي للولايات المتحده تمشي امريكا، خصك تمشي حتى تزور اليو اف سي انستيتوت حتى يعملوا معك هذا التشيك، البادي تشيك، وحتى يعملوا معك البروفايل تاع يو اف سي، لان ما شاء الله ثاني مغربي اللي يدخل اليو اف سي. اول مغربي انت طبعا. الحمد لله. ما راحت بعيد، الاخوان مع بعض. الحمد لله، تبقى دائما في العائله. ومن ثم داروا البروفايل تاعه وكانوا عملوا تشيك، والحمد لله مر الامور ممتازه. وعلي عبد العزيز، علي عبد العزيز تدرب معاكم اشوف انا حتى عزام اسود في الجودو خطير. مشيعر مشيعر مانجر، هو مدرب وكيوقف مع الملاكمين تاعو. والله الا وقف معنا وقفه مزيانه بزاف وساعدنا بزاف، كان معايا كل يوم وراقب التدريب، وجاب لي جميع الملاكمين من ديال اليو اف سي اللي ساكنين في الولايات المتحده، جابهم لاس فيغاس، وتواصلنا مع بعض، دربنا مع بعض، ومشينا مع بعض لعند الكامب تاع خبيب، وين كان يعني كان فيه اسلام ماخاتشكايف خبيب ومين يعني لسه خالد طه كان معاكم، خالد اسماعيل اظن، خالد اسماعيل المدرب تاعي. يعني السلام عليكم. فريق قوي صراحه، كانت الحمد تجربه لله قويه. الحمد لله. ابو بكر، خلينا نرجع شوي على كونك اول مقاتل من المغرب تنضم الى اليو اف سي وشاركت في بطوله في المانيا. نعم. انت مقيم في المانيا؟ لا، انا مقيم في المغرب في الرباط. بس القتال الاول كان في المانيا، في بطوله في المانيا. حدثنا عن هذا القتال. هو انني كنت اول خلقت وكبرت في المانيا ودرست في المانيا، ولكن كنت دائما كان نمشي للمغرب دائما، كل سنه مره مرتين ثلاث مرات دائما بكون في المغرب، وكنت ترينا حتى في المغرب. وبديت المقاتله كانت دابز في انحاء العالم، جميع العالم، يعني ما فيش بلد ما حطيت فيها رجلي ورفعت فيها الرايه المغربيه الحمد لله. و ان وتقريبا لكن في كل المنظمات العالميه الا البلاتور،
يعني انا كل شيء M1 ACB كيتش وورياس GMC شنو بقي تقريبا كلهم باع طويل في الحمد لله. ومن ثم سبحان الله الحمد لله كتب الله دخلت كنت اول مغربي دخل لليو اف سي، وكان عندي الاستعدادات استعدت في الرباط، وكان سبحان الله جاء رمضان، كان عندي رمضان وعملت تريننج كامب، يعني تريننج مع كان كل شيء مقلوب، يعني الخمسة قبل الافطار، يعني ساعتين قبل الافطار وساعتين قبل الامساك والسحور، وسبحان الله الله وفق. مع هذا فزت. لا هذا وكان ظروف ثانيه القليل اللي يعرفوه، كنت مرضت قبل الفايت، المهم الحمد لله كتب الله النجاح هو النجاح، وكان شرف لي. والان الاخ تاعي عثمان الحمد لله هنا لكن في اكبر ايفنت اللي الان يكون هذه السنه هنا في يو اف سي ابو ظبي، والحمد لله هذا شرف. انا كنت سبحان الله كنت حتى انا لاكم هنا، ولكن كان عندي اصابه في الركبه، ولكن الحمد لله كتب انه هو بحاله نفس البعض. اليو اف سي ستعود كل سنه للاربع سنوات القادمه، فممكن نشوفك في المره القادمه. ايام الله طويله، وهذه الحمد لله لكتاب الله هو خير. عثمان، انت يمكن من المقاتلين، مش يمكن اكيد من المقاتلين اللي موجودين في الحدث اللي سيقام يوم السبت، خرج مباشره من الشرق الاوسط الى اليو اف سي. هذا يمكن اول مره تصير ان مقاتل عربي يعني مقيم في المنطقه يستقطب مباشره من اكبر واقوى منظمه في القتاليه المختلطه. ما كنتش اعرف. الحين عرفت. انا اول مره بعرف. لا، فوضعك انت يختلف ربما. خالد طه ايضا واحد من يعني هو يمكن مش في المنطقه، لكن كان في منظمه في المنطقه وانتقل الى اليو اف سي، لكن انت تعتبر يمكن الناس شافوك على قناه ابو ظبي الرياضيه، يعني فعارفين من هو عثمان الزعيتر بالنسبه اللي يشوفون فنون القتال المختلطه. لكن شعورك وانت تحمل هذه الرايه، لان خلينا نكون صريحين، يعني نور الدين طالب، بلال محمد، مقاتلين عايشين بامريكا ومتاسس، او بالنسبه لبلال عايش في امريكا ومتاسس في امريكا، بالنسبه لنور الدين طالب بين فرنسا وكندا، بس يعني انتم من المغرب، وذكرتوا ان انتم يعني ما دائما ما تتواجدون في المغرب. فشعورك وانت تقريبا تمثل المقاتل العربي، يعني انت وجودك، انا ما ودي احط عليك ضغوطات يعني، بس اقول لك وجودك في هذه المباراه مهمه للكثير من المقاتلين العرب، خاصه وانهم شافوك تطلع من المنطقه هذه ومن منظمات المنطقه هذه. فشو رايك انت في هذه المسؤوليه؟ والله يعني اول مره سمعت بانني اول ملاكم عربي اللي يخرج من منظمه عربيه اليو اف سي، وانا الصراحه ما كان دبسش راسي، ما كان لكمش راسي، انا عارف المسؤوليه اللي كنت تحملها، وعلى شي كنبذل الجهد ديالي في التدريب، كنعطي 100%، وكناخذ بالاسباب وكنبذل جهدي، والباقي على الله. يعني هي مسؤوليه ما شاء الله كبيره، مسؤوليه كبيره، ولكن الحمد لله يعني لما هو الان سبحان الله لما كيف ذكرت انها مسؤوليه، وان الان هو لما كيلاكم كيمثل الجميع، صحيح. المغاربه وجميع العرب وكل شيء. وانت لكم شعبيه كبيره يعني في الحمد الامارات لله. خاصه، يعني انت حضرت اكثر من بطوله للمويتاي، كثير، شفتك كذا صح. مره يعني، فلكم شعبيه في الامارات وفي المنطقه، في يعني هذا في نفس الوقت شرف وضغط، ولكن الحمد لله هو كيحاول، هو الحمد لله عنده شخصيه قويه، والحمد لله كياخذها دائما بالتساهل الحمد لله، لانه هو كان في التدريب وجد ممتاز، وثقه النفس، وحتى الاتموسفير، حتى الاجواء، وهذيك الحمد لله ميسره، والحمد لله مطمئن، وحنا الحمد لله كنتفائلوا بالخير ان شاء الله تكون نتيجه. وهذه المسؤوليه، لان لو خليتي المسؤوليه تاعك تضغط عليك ولا تغلب عليك، ترجع تما تدخل في البانيك ولا تفكر كثير وتشك في نفسك وتحكي عندي جمهور كثير. نعم، لان الجمهور تخصك تاخذها بالسعاده وبحاجه بالفخر، يعني لما تاخذها ان الاسلوب انا رباح انا خسر، يمكن ما يمكنش تما تكون في الايجاب السلبي. واحنا الحمد لله ان هذه فخر لنا، وانا والله فخور كاخ تاع عثمان،
وان شاء الله هو يجيب النتيجه ويربح ويكون لكل الناس يرفع الراس تاعهم. والحمد لله هو هذه اول مره كتقولها. هو الان لما كي مثل هو الان لما كيلاكم اولا لنفسه ثم لاهله ثم لوطنه ثم لجميع الناس، يعني العرب وكل شيء كتكون مسؤوليه جميله وكبيره على شيء. كيف قال هو ان التدريب كيكون 100%. خصو الانسان ما يكونش اناني ويقول اوه انا الان مرتاح في الفراش تاعي ولا هذاك اليوم نتكاس اليوم لا، لان لما تعطى لك مسؤوليه كتكون عندك مسؤوليه للجميع، لان اليوم اللي كتربح كيربحوا الجميع واليوم اللي كتخسر كيخسروا الجميع. يعني الاخير الناس يقولوا سبحان الله علاش ما دار شيء وعلاش تكاسل وعلاش، في الاخر هيلوم نفسه ويلوم الجميع وحنا كل شيء هذاك. ولكن ان شاء الله انا هو عثمان مجتهد، هو ماشي بحالي انا مرات هو مجتهد. انا كي يعطيو لي الترميم يعطيني الموعد تاع القتال وكنمشي للجيم وكندرب، ولكن هو ما شاء الله هو دائما في التدريب وكيحرص على هذاك. انا ولكن هذه الحمد لله عندنا مسؤوليه جميله وسبحان الله جات الايفنت كبير هنا في ابو ظبي ومش اول مره يقاتل في ابو ظبي. ودائما وسبحان الله كان دائما عنده الجمهور قوي. يعني انا كنت دائما تما سبحان الله كيكونوا كل شيء الاكثريه يعني من ديك المنظمات اللي دابز معاهم هنا في ابو ظبي. سبحان الله الاكثريه كانوا دائما الناس كيقولوا كل شيء الاكثريه جو عثمان، كنقول سبحان الله الحمد لله هذه قبول ومحبه من عند الله، لان الله يغرس المحبه في قلوب الناس باش يحبوك. والحمد لله شوف ابو ظبي فيرست ويك اول اسبوع كان سولد اوت. صحيح. يعني هذه ان حتى اول يوم يعني اول ايام في ناس للحين يطلبون تذاكر. حتى اليوم ان في الناس كيجعزوا بالتذاكر ماشي كيطلبوا. لان اللي ما عندكم تذاكر تعطونا؟ ما في جرى. انا يوسف تعطي لكل ملاكم 4 تيكت. انا العائله تاعي الوالد بيكون موجود؟ الوالد هو البوس. كورنر ولا كورنر هو الوالد دائما لما كيوصلنا كيقول كونوا رجال، وهذاك اخر كلمات اتقوا بالله وتوكل على الله وان شاء الله تنجح. والتذاكر هذا اجعاز. يعني الناس اللي كانوا بغاو يجوا الفايت خصهم اسبوع شهرين قبل، ماشي واحد يجي 3 ايام 4 ايام قبل الفايت يقول لك عندك ولا. ولكن الحمد لله اللي كان بده يجي يشوف يجي قبل ويقدر يشوف على التلفزيون. ابو ظبي الرياضيه متاحه مجانا يو اف سي باس الرياضيه ابو ظبي كل شيء الحمد لله موجود كثير الامكانيات. اي وزن تقاتل انت؟ انا كان لاكم وزنين، كان اقول كان دابز في كان مرات اهم شيء مو بنفس الوزن ولا؟ لا انا ميدل ويت. انا بسالك في امل يوم من الايام مستحيل؟ لا يجوز مستحيل. لا ما يمكنش. حتى لو علي عبد العزيز قال لكم حتى لو علي قال لكم لا شرعيا لا اخويا لا هذاك ما يمكنش. لان اول حاجه احنا كنحاول نكونوا قدوه لجميع الشباب اللي كيمارسوا هذه الرياضه، وخصها تكون لان الرياضه هي كحياه كتكون لا من ناحيه الدراسه وهذاك كتكون شخصيه مميزه. ماشي الناس الكثير اللي كيفهموا بالعكس ان هذه الرياضه رياضه عنف، وكيسحب لهم ان 2 اشخاص كيدخلوا الكيتش وواحد كيطلع ولا 2 كيدخلوا. حنا كل 2 اللي كيدخلوا هناك قويين مستعدين كيحترموا البعض، والرياضه احترام. وكتخلي الشباب الصغار اللهم يشوفوا قدوه فيك في الرياضه يمارسوا الرياضه، ومن 20 ولا 100 واحد اللي يرجع منهم واحد فايتر. يعني كتكون حاجه ممتازه وكتبعدهم عن الطريق من غير الاشياء السلبيه. هما لما كيتفرجوا فيك وكيشوفوك يعني ماشي غير كيتفرجوا الرياضه وصافي، كيشوفوا حتى الحياه الشخصيه ديالك. صحيح. وكتحمل في نفس الوقت المسؤوليه ديال كل متابع ديالك. اي حاجه كديرها كيتبعوك، ولاد صغار خاصه والشباب. يعني خصك تحاول تكون قدوه لهم. وكثير من الاولاد لا من الناحيه الدينيه ولا الناحيه الدراسيه ولا الناحيه الاجتماعيه، اي ناحيه خصك توري لهم. يعني لو عندك عيوب استرها، استر الله استرها، ما توريها شيء. صح. كتحمل مسؤوليه. دابا مثلا اي حاجه عيب، يعني كل ابن ادم خطاء، ولكن يعني كل انسان اذا خطا يستر على راسه. علاش؟ باش ما يقلدنيش واحد صغير كيتبعني. عرض هيقلدني هيخطف الدم وانا كلتاي انا معاه. فهمتني؟ تحسبتها. هو عنده كثير سبحان الله، عنده كثير فانس هنا من دبي، عائلات اطفال. الحين في اليو اف سي
بيزداد جمهوره على مستوى العالم يعني، حتى الاجانب حتى الاطفال. حتى انا كنت الرياضه ما عندها لغه. حتى صحيح. مغني امريكي بيسمعوا كل واحد بيفهم امريكي، مغني فرنسي عنده فرنسا، الماني المانيا، عربي الدول العربيه، مغربي في المغرب، ولكن الرياضه ما عندها لغه. ابو بكر اول مره راح مشى لامريكا كان 2012، ما كانش كيهضر الانجليزيه مره، يعني ما مشاش يدخل تما في التدريب وبدا كيسبيكي اللونجلي، لا مشى كيتكلم باليد والرجل. سبحان الله ما كنت كنفهم. واللغه كتربطنا وكتربط صراحه. انا شفت هذا الشيء في خاصه في امريكا اللي ما كنتش كنتوقعه. كنت كندرب وكنشوف الناس من جميع الديانات، لا النصرانيه لا اليهوديين ولا المسلمين، لا يعني جميع الديانات مربوطين في محل واحد كيدربوا تحت صحيح. واحد هذا الكلام السقف. قلته حتى في اناتومي اوف فايتر، كان وي كلام وي. جميل صراحه يعني وكتربطنا، يعني كنحترموا بعض، ما وكتحنا الفرصه نجلسوا مع بعض ونتكلموا على الدين ديالنا. حتى الان اليو اف سي ابو ظبي حتى خلوا الشباب الصغار، بحال دابا انا سمعت كثير من اطفال صغار اماراتيين جايين يتفرجوا في الفايت. والله اي واز سو هابي. انا عندي فان بيس يعني عائلة تاتري ذا سترونج، عبود منصور كله والله هادو ارمي سمول ارمي دائما بيوقفوا هيك ان شاء امام. الله يكونوا متواجدين. الحمد لله. يس ولكن موجودين موجودين يعني. واللي بغيت نقول لك يعني انت حتى اسلوبك القتالي عثمان شرس يعني نعم. عنيف. انا سمعت اكثر من شخص عنيف. يسميك البولدوزر. لا البلدوزر، بس في ناس شبهوك بفاندرلي سيلفا العرب. نعم. لانك نعم. تدخل يا انك نعم. تفوز بالقاضيه يا انك لا، تخسر شوف، بالقاضيه، لأن لكن الحمد لله انا ماشيه معك انت الفايز دائما. لان كان فايت لما كان ضارب هنا في ابو ظبي اعتقد مباراه حلوه كان نزال هذا جميل. الاوبن تاعو. ليري كان انا كنت اخترته لان هو انسان قوي جدا. وعلاش انا اخترته؟ كثير من الناس سقساوني علاش اخذت هذا الخصم، وكاينين لانه هو انسان اكتيف اجريسيف وبيروح للامام. وانا عرفت ان الفايت يكون لان عثمان بيستطيع يقاتل للوراء وللامام. وهو ان الثاني لما هجم شفت كيف كان المقاتل، الاثنين هبطوا يدهم وصاروا يضربوا في بعض بام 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 بام. وما شاء الله هناك كتعرف السؤال الوحيد الذي يطرح عير عليك، ولا الكوتش ولا شي واحد في التدريب يقدر يجاوبك. المره لما ناكل الضربه في الراس ونشوف الاضواء الابيض ونشوف هل هنستسلم ولا ما نستسلمش، لان هذا ما تستطيعش تدربه. هذا قدرت تكتشف الكثير من شخصيته من خلال من هذا النزال، صح؟ نعم. لان لو كان لان شحال هما الاثنين ضربوا بعض بزاف، يعني بالعرب قرقبوا بعض مزيان. وهو في الاخر الحمد لله القلب في الاخير اللي فاز. لان فيه مرات لما التكنيك لما كيمشي التكنيك كيجا النفس، لو كيبقى النفس ما بقاش النفس ديك الساعه القلب. والقلب اما كتولد بالقلب ولا ما كتقدرش تدربه. صراحه المسؤوليه اللي تكلمت عليها قبيلتي، انا صراحه يعني كنكونوا في حال اللي قال ابو بكر قبيلتي، كنكونوا 20 بينا كنمشيو للفانيو اللوكر روم كنكونوا 5 بينا 4 بينا كنمشيو على الوركينغ، وفي النهايه كنكون بوحدي تما في الكيتش الفوق. انا في الطريق في الوركينغ كنفكر في البرجر، كنفكر في كل شيء اللي غناكلو من بعد. صراحه بيني وبينك ما كنفكرش ولكن لما كنسمع الكونغ تما كتبدا الخدمه صح، وتما كتبدا المسؤوليه. وفحال اللي قلت لك الواحد كيبذل جهده كيعطي 100% والباقي على الله. اللي كتبوا الله كنرضاو به، قضاء خيره وشره، كراضين بالقضاء الله. ولكن باش ما تقدرش تلوم راسك خصك تفكر بحال اللي قال لك ابو بكر في التدريب، واش عطيتي 100%، واش نعستي بكر، واش كليتي مزيان، واش فهمتيني، واش صليتي، واش ركزتي، واش بريتي الوالدين، واش درتي داكشي كامل. صراحه هذيك هي اللي كتكون الشخصيه ديال الانسان اللي كيدخل الداخل. ثبات تما، وهذاك هي والله. لا الحمد لله. حتى بحال مثلا انت الانسان كيقدر يتكلم من التجربه تاعو. بحال الحمد لله الفايت اللي فات كنت مرضت واخذت الانتيبيوتيك الى بقات لي 8 ايام قبل الفايت. والله ما كنت استطيع كان نقوم من الفراش. كنت في امستردام، ولكن الحمد لله مشيت درت الصوم. تفرجت المقابله ديالو في اليو اف سي؟
اعتقد أبو بكر. مشيت كنت وقلت في نفسي معليش، كل شيء كانوا في اليو اف سي وفايت ويك بيفكروا انا جاي سائح. قال الحمد لله مشيت لتما، عرفت عندي 15 دقيقة 15 دقيقة إلى الأمام، ما في هذاك حتى المباراة. ثانية. طف طف طف. لا ولكن ابو بكر بصراحه انا دربت معاه وكنت معاه الايام الاخيره وكان مريض، وانا كنت كنفكر، ولكن هو الحمد لله ما استسلمش. وابو بكر ما شاء الله عليه هو القدوه ديالي في هذه الرياضه صراحه، هو اللي جلبني لهذه الرياضه. لما كيدخل القفز اما واما، نفس يعني انا قلت لكل الاصدقاء ديالي اللي كانوا كيشكوا كيقولوا مريض ويتعب ويستسلم، قلت له هذا تستسلم، اما تشبر شي شكوبيته تيري فيه طيحوا، اما يقتلوا. شوف الام ام فيها اللاكي بانش، يعني واخا تدرب وتكون اقوى واحد في اليو اف سي وبلا بلا بلا، ولكن يمكن تجي لك ضربه تنعسك. طيب اما عثمان. تحصل هذيك اللي ولا حصل لك اول امبارح. طيب طيب ماشي عثمان، أنا. عثمان وابو بكر، احنا يمكن عشان الوقت أوكي إن شاء الله. كلمه اخيره أوكي. لك ولي ابو بكر. خلينا نبدا معك. بغيت نشكر الجمهور المغربي اللي كيتابع فيا، وجميع الجمهور العربي، وجميع الناس اللي ساعدوني ودعموني وساعدوني باش نوصل لهنا، واللي هيجيو يحضروا المقابله، واللي هيتفرجوا فيا، واللي كيدعيوا معايا. الله يحفظكم، بارك الله فيكم، الله يعزكم، وان شاء الله نتفائلوا بالخير، ونوعدكم نبذل جهدي نعطي 100% والباقي على الله. بسم ان الله. شاء الله اتمنى لك التوفيق شكراً، في بارك نزالك. الله فيك. ابو بكر سريعا كلمه انا أخيرة. نشكر الجميع، الجمهور المغربي العربي، ونشكر الجميع اللي ساهمونا، وان شاء الله دعوا معنا ان شاء الله بالنجاح والسلام للعائله كل شيء. والله أمي، يبارك في أبي، عمر سيدي. السلام السلام عليكم. عليكم. اي لاف يو سيدي. تحيه لوالديكم وتحيه لكم صراحه، يعني الحديث معكم لا يمل، وبالتوفيق لعثمان بارك الله يوم فيك. السبت الله المقبل ان شاء الله. يحفظك. شكرا. مشاهدينا الكرام، الحصول على اللقب